اليوم نضت ونفحت لي على la coca، ما ماشي دا كامل تعرفوها، كانوا يبيعوها زمان، كاين اللي ما يبيعوها شوية دوك، تجي بزاف خفيفة. تفكرت الايامات كي كنت نشريها ب1000 فرانك، morceau قوجه من هو قد يدك، بزاف بنينه، بزاف خفيفة، لازم تسيوها، سهلة مهله وبنتها كي العادة الهبال تاع الدنيا. وبرك اللي ما يعرفوهاش، هذه ماشي بيتزا carrée. هنايا في récipient درت كاس تاع ما دافي، الكاس تاعي يحمل 250 مليلتر، كاس تاع حليب دافي كيف كيف بنفس الكاس، ودرت زوج مغارف ماشي معمرين مليح تاع السكر، مغرف كبيرة ونص تاع خميره الخبز. خلطت كلش غير بال fouet، خليتهم يتفاعلوا واحد 10 دقائق، ونجي ندير ربع مغارف يكونوا معمرين مليح تاع الزيت، نص مغرف كبيرة تاع الملح، ونخلط غير بال fouet بهذه الطريقه. ونجي ندير ثلاثة كيسان الاولين تاع الفارينه. هنا خلط غير بيدي، هاد la pâte لازم تتخلط كيما الخفاف، معناتها لازم تخبطوها. هنايا زدت جبت الكاس الرابع، بصح درت غير نصو. شوفوا القوام تاعها يجي يتلاصق، معناتها تجي خفيفة وماشي متماسكه. شوفوا كش خبطتها، معناتها تخبطوها مليح باش تجيكم خفيفة. والكميه كامل اللي درتها تاع الفارينه هي ثلاثة كيسان ونص. نغطيها ونخليها تخمر. هنايا في الطنجره تكون صغيرة درت زوج حبات تاع الطوماطيش اللي كنت رحيتهم، نص مغرف كبيرة طوماطيش تاع الباطا، شوية تاع الزعتره، درت معاهم الملح وفنجان يكون معمر مليح تاع الماء، ونحطوهم فوق النار حتى وين تبدا تغلي وطيب هذيك la sauce. la sauce ما لازمش تنشف، معناتها لازم تكون هكذاك مايها. رحت جبت سنيوه كبيرة اللي عندنا، عندي هاد المدوره، تقدروا ديروا في سنيوه ال carrée. دهنتها بالزيت، حطيت فيها la pâte تاعي بعد ما خمرت وديغازيتها. فرشوها غير بيديكم، لازم يكونوا يديكم مدهونين مليح بالزيت، وهذيك la sauce ديروها غير بال pinceau وما ديروش كمية كبيره، معناتها لازم تدهنوا برك السطح الفوقاني بهذه الطريقة. درت شوية تاع الزيتون الكحل، شرائح تاع الطماطم، تقدروا ما ديروهمش، تقدروا ديروا même الحار. ندخلها طيب على اعلى درجه حرارة في الفرن حتى وين تتحمر مليح تانيك من الفوق و les côtés، وتتحمر مليح. وغير خرجت وهي سخونة ندهنها ب la sauce اللي قعدت لي، وزدت دهنتها بالزيت زيتون وهي سخونة هكذا. وباش نزيد لها بنه على بنه راح نضيف لها thon tomate تاع ريكا مارد والجودة العاليه، درت منه كمية من الفوق، رشه تاع المعدنوس، وتقدموها وبصحتكم.